مساء الخير. مش عارف يا جماعة، هي خدمة فوق دماغنا خلاص كده ولا لسه في أمل؟ أنا طول عمري عندي أمل دايما، بس حاسس إنها غمقت أوي أوي المرة دي. أنا مش بلوم الحكومة اللي فشلت في توفير أدنى مقومات الحياة الكريمة للشعب، أنا بلوم الرئيس المنتخب اللي انتخبناه واللي طلع الحكومة دي تنهش فينا كل يوم وتمص دمنا لغاية ما صفت دمنا كله. ده حتى الكهرباء اللي لسه رافعينها 12% من يومين مش سايبينها 12% بس، دول حاطين جواها خوازيق تدفعك شهريا يجي 100 جنيه زياده كمان. في حاجه بياخدوها كده اسمها رسوم خدمه العملاء، مخترعينها يعني، طبعا بدون وجه حق، لانك المفروض بتدفع ثمن الخدمه كلها شامله كل حاجه. خدمه العملاء دي بقى انت كل ما بتطلع لشريحه اعلى بيزودوها عليك، زي ما يكون عقاب يعني كان المواطن بيدفع في الشريحه الاولى جنيه، بقى بيدفع دلوقتي 3 جنيه، يعني بواقع 300% زياده. وفي الشريحة التانية كان بيدفع 2 جنيه بقوا 6 جنيه، يعني برضه 300% زيادة. والشريحة التالتة كان بيدفع 6 جنيه بقت 12 جنيه، بواقع 200%. والشريحة الرابعة كان بيدفع 11 جنيه بقت 20 جنيه، يعني أقل حاجة بسيطة من 200% زيادة. والشريحة الخامسة كان بيدفع 15 جنيه بقت 50 جنيه، بواقع 330%. أما الشريحة الستة فكان بيدفع 25 جنيه باقي 60 جنيه، واقع 230% زيادة. الشريحة السابعة بقى الأخيرة كانت 40 جنيه، خلوها 100 جنيه، بواقع 250% زيادة. مش زيادات بال 10% وال 5% وال 15%، لأ، ده بالضعفين والتلات أضعاف. غير كده كمان رفعوا الرسوم على العدادات الغير مقروءة اللي بتعذر قراءتها. يعني لو ساعتك مسافر وقافل الشقة مثلا، أو كنت في الشغل والقارئ معرفش يقرا العداد، دي رفعوها من 9 جنيه ل 30 جنيه، بواقع حوالي 310%. يعني ما خلوش فتفوتة بند في الفاتورة، ما رفعوهوش من ضعفين لتلات أضعاف. الأدهى من كده بقى إن القرار الرشيد ده طلع في أول أغسطس، وهيتنفذ بأثر رجعي من يوليو. يعني ساعتك لو كنت عامل حسابك انك هتدفع مبلغ معين في يوليو، لا، ده هيضيف لك الفرق على فاتورة اغسطس، او هيحمله على الكارت بتاعك في اغسطس لو عددك كارت. تستلف بقى، تتحرق، تولع بجاز، هما ما يهمهمش، ما لهمش دعوة. انت المفروض تكون عامل حسابك 24/7 ان يبقى في فلوس او حد تستلف منه، عشان الحكومة بتفاجئك دايما برفع اي حاجة. بيناموا ويصحوا الصبح يرفعوا اي حاجة، ما هم عايزين يجيبوا فلوس وخلاص، الدنيا خربانة. المهم ان الحكومه الرشيده دي رفع اسعار الكهرباء في عز شهور الصيف اللي هو اغسطس، والناس طبعا بتتشوي حرفيا زي ما انتم شايفين. يعني مفيش مخلوق طبيعي يقدر يقعد في بيته من غير تكييف او على الاقل مروحه. يعني كده كده المواطن مجبر ان هو يستهلك كهرباء والا هيموت. مش عايز اتكلم تاني عن ان القرارات الرشيده دي جايه بالظبط بعد هجوم الطيارات المسيره على ميناء دمياط، وقوف الشعب كله صف واحد ورا جيشه. وده اللي ظهر بشكل جميل جدا على السوشيال ميديا على فكرة. السوشيال ميديا اللي بتعتبر انعكاس مباشر لرأي الناس، واللي بيتقال عليها السوشيال ميديا مش هتدير الدولة، آلية اتخاذ القرارات تتم بحكمة وبناء على بيانات ومعلومات دقيقة. فعلا، حكمة والمعلومات اللي وصلتنا اللي احنا فيه ده. مع ان سبحان الله السوشيال ميديا اللي مش عاجبه الحاج رئيس الوزراء بقت من اهم الريفرنسز اللي بتستند عليها وزاره الداخليه، اللي هي جزء من حكومه الحاج مدبولي في الاستدلال والكشف عن الجرائم والمجرمين. رئيس الوزراء المحترم مش واخد باله ان السوشيال ميديا دي هي نبض الشارع ولسان حال المواطن. رئيس الوزراء مش واخد باله ان السوشيال ميديا دي هي اللي عملت ثورتين، ثوره 25 يناير وبعدها ثوره 30 يونيو. نسينا صفحة خالد سعيد بتاعت 25 يناير، ونسينا حملة تمرد بتاعت 30 يونيو. هو شكله ساعتها كان مركز في شغله، ما هو طول عمره كان محترم وفي حاله، لا له في السياسة ولا في الثورات ولا الكلام الفارغ ده. بس القدر بقى هو اللي حطه في المكان ده. سيبك من ده كله، انت سعادتك كمواطن قاعد في بيتكم في الحر وعمال تحسب عدد الكيلوات
كل ما التكييف ولا المروحة تشتغل، والحكومة الرشيدة قاعدة على البحر في الطراوة في العلمين بتشم هوا نقي وبتستمتع بالتكييف 24 ساعة. ما هم طبعا لازم يقعدوا في أجواء مريحة عشان يقدروا يخططوا للبلد بمزاج. أمال هيقعدوا زيك في الفرن؟ يعني اللي يقعد في الأجواء المريحة دي مثلا المفروض يطلع منه خطط تنتشل البلد والمواطنين من الفقر والسواد والعيشة المرة اللي هم عايشينها. بس اللي بيحصل العكس تماما. دول طلعوا بيخططوا سواء عن عمد أو عن جهل أو سوء تقدير شديد لتدمير المواطن وتدمير موارده وتدمير حياته كلها. كل يوم قرار حلب جديد، بقينا مش ملاحقين، وخلصوا على المصريين بالداخل وابتدوا يشتغلوا على المصريين بالخارج. تخيلوا تجديد جواز السفر المصري في ألمانيا السفارة المصرية بتحصل عليه أكتر من 600 يورو، يعني أكتر من 30,000 جنيه. وفي بريطانيا بتاخد عليه 350 جنيه استرليني، يعني أكتر من 20,000 جنيه. يعني بالبلدي كده إحنا دلوقتي بندفع تمن التخطيط الرشيد بتاع العلمين. يعني أنت حاطط مسؤول في العلمين على البحر مباشرة وعايزه يخطط؟ أمال يبلبط إمتى بقى والنبي؟ المواطنين والنواب قرفوا خلاص من الحكومة الجاسمة على صدرنا دي. أنا مش بقول طبعا كل النواب، هما بعضهم ضميرهم ابتدى يأنبهم يعني. اسمعوا كده النائب إيهاب منصور بيقول إيه للحاج مدبولي رئيس الوزراء اللي أنا مش متأكد إنه هيسمع له. النهاردة 1/8/2026 وكارثة عدم صرف المعاشات ما زالت مستمرة. الحقيقة أنا مش هوجه كلامي للهيئة القومية للتأمين الاجتماعي لأنهم وعدوا وعود كتيرة وكلها طلعت في شنك ولا ميعاد طلع صحيح. قالوا شهر 5 وقالوا 6 وقالوا 7 وقالوا 1/8. مفيش حاجة بتحصل، ولحد هذه اللحظة بيكلمني ناس وبيجولنا في المكتب عشان يشتكوا إنه ما اتصرفش معاش. الحقيقة كلامي موجه لرئيس الحكومة بمسؤوليتك. عندنا حلين ملهمش تالت، يا إما الحل الفوري يا إما الإقالة. الحكومة اللي مأخرة صرف المعاشات، هي اللي مأخرة صرف تعويضات نزع الملكية، هي اللي مأخرة صرف حقوق المعلمين، هي اللي مأخرة تكليف الأطباء، هي اللي حطنا في هذه المشاكل الكثيرة، وآخرها زيادة الكهرباء لناس مش لاقية تاكل اللي هي متعرفش عنهم حاجة. حقيقة أنا بوجه كلامي لرئيس الحكومة وبقول له لما واحد ما يبقى مش لاقي معاشه شهور دي مسؤولية حضرتك، لما واحد يبقى مش لاقي ياكل شهور دي مسؤولية حضرتك، لما واحد يبقى مش لاقي دواء شهور دي مسؤولية حضرتك، والناس دي في رقبتك. عشان كده أنا هبعت لحضرتك خطابات رسمية بهذا الأمر، لكن بقول لحضرتك قدامنا حلين ما لهمش تالت. بعد كل الوعود والمواعيد الكاذبة اللي خدناها دي عندنا حلين، يا إما الحل الفوري يا إما الإقالة. يا إما الحل الفوري يا إما الإقالة. وده مين سيادتك بقى اللي هيقيله ده؟ ده الرئيس من بعد ما جابه جدد له مرتين، لأنه أصلا إنسان محترم ومطيع وبيقول حاضر على أي حاجة وأهل للثقة وكاتم أسرار وفي كل المميزات. مش مشكلة بقى موضوع مواطن ولا بتاع ده، المهم إن هو بيسمع الكلام وبينفذ الأوامر حتى ولو على رقبته. مش مهم منظره قدام المواطن، المهم منظره قدام الرئيس وبس. مش مهم الناس تقول على حكومته إنها بتحارب المواطنين في أرزاقهم وحياتهم وعيشتهم كلها. مش مهم المواطن يقول على حكومته إنها بقت أكبر عدو للشعب المصري. كل المهم هو رضا الرئيس عليه وبس. الحكومة المصرية بقت أكبر عدو للشعب المصري. هو ده اللي حاصل دلوقتي. يعني إيه يطلع قرار النهاردة إن زيادة الكهرباء 12% الاستهلاك المنزلي؟ إيه أنت كل شهر عمال ده لسه آخر زيادة كانت من شهرين، جاي تزود الكهرباء دلوقتي 12%؟ يا جدعان أنتوا عايزين مننا إيه؟ ده لسه احنا لسه بنتكلم في الوطن وبندافع عن وطننا وواقفين جنب بلدنا وبندافع عليها بكل ما اوتينا من قوه، ولسه بنتكلم في موضوع المسيره وحادثه دمياط. تيجي انت بعديها ب 24 ساعه تقوم مدينا ايه في المصلحه؟ ايه يا عم في ايه؟ وكل خازوق وخازوق وتقول لك في مصلحه المواطن. هي انه مصلحه بالظبط؟
يعني انتوا عايزين مننا ايه كحكومه؟ يعني انتوا اكتر حكومه في الدوله في العالم كله بتذلوا المواطنين بتوعكم. يعني يعني في الوقت ان الناس كلها واقفه مع بلدها وبتدعمه، تيجوا النهارده بتقول لا، دي كانكم بتقولوا ايه؟ لا، ما فيش حاجه اسمها وطنيه، ما تحبوش بلدكم، اكرهوا بلدكم. ده انتوا اعدائنا ما بيعملوش معانا اللي الحكومه المصريه بتعمله في المواطنين بتوعها. انتوا حكومه فاشله، ومصطفى مدبولي الرئيس ده راجل فاشل، مفيش حاجه بيعملها غير ان هو عمال بس يبهدل في المواطنين. اي حكومه في الدنيا بتبقى جايه عشان ترفع المعاناه عن المواطنين وتساعدهم وتعينهم وتشغلهم وصحه لا، انتوا عمالين بتدونا على قفانا. غوروا في داهيه بقى، قرفتونا. تحيا مصر، حافظ الله مصر. انتوا عارفين ايها المسؤولين عن البلد ان الناس بقت يا اما بتشحت يا اما عايشه على القروض اللي هتوديهم السجن بعد كده، لانهم مش هيقدروا يسددوها. اهو النهارده في خبر بيقول ان قروض الافراد من البنوك ارتفعت في النص الاول من السنه دي على النص الاول من السنه اللي فاتت بنسبه 160 مليار جنيه. يعني على ما تخلص السنه دي يكون المصريين اقترضوا 320 مليار جنيه زياده على اللي اقترضوه السنه اللي فاتت. يعني خراب مستعجل، ولا على بالهم، ولا كأن في حاجه بتحصل، ولا كأن الناس على حافه الانفجار. لا، وكل شويه يطلعوا يقولوا لنا الدعم الدعم، ونشيل دعم المحروقات، وهي اصلا لا هي مدعومه ولا نيله. المدعوم من المحروقات فقط هو الجزء اللي بنستورده من الخارج بالسعر العالمي، يعني حوالي 25% بس، والباقي اللي هو 75% موجود اوريدي عندنا في ارضنا ما بنشتريهوش. ويطلعوا يقول لك المحروقات كلها مدعومه. طب اسمعوا الدكتور كمال الجنزوري بيقول ايه في الموضوع ده بتاع الدعم. احنا عملنا العمليه دي كنوع من انواع، معلش يعني، الاذلال للناس. يعني طلعنا بدعه كده قلنا دعم البترول 20 30 40 وصلنا 80 مليار. ليه؟ لان اسعاره عالميه. فالاخوه المسؤولين في يوسف وبتاع بياخد البترول ده هو اللي طالع واللي هو ملك الدوله ملك الشعب، ويقيمه يقول لو كنت ابيعه بره كنت ابيعه 100 ولكن ابيعه هنا ب 20 يبقى انت دعم 80. الله، طب ما تقيم الميه الاخرى، ده الميه تطلع 200 مليار يا ابني ده. لكن انت الدعم فين؟ اللي انت بتستورده بتجيبه ب5 وبتبيعه لي ب4 يبقى ده الدعم. فكان نتيجه انه الدعم ده بيتحط لبط كده عمله يوسف في المصروفات وفي الايرادات، والنتيجه على الميزانيه صفر. بس كل شويه يقول الدعم 80 ويطلع الواحد يقول لابد ان احنا نعيد النظر في الدعم. يا ابني ده انا اللي بدعمك، الشعب هو اللي بيدعم الدوله. والدليل على ذلك ان الدوله الممثله في الحكومه بتركب عربيات وبساعات وتسافر وتعمل قصور، والدعم ما بياخدش. ده الدعم انت اللي واخده من الناس مش العكس. ولكن الدعم الحقيقي هو الجزء اللي انا بجيبه من بره، شويه بوتاجاز او شويه لا في البترول يعني. في البترول بس ده اللي اقول عليه دعم. اما الدعم بقى حقيقي اللي هو 13 مليار جنيه للسلع التموينيه، منهم 10 لرغيف العيش. طب ما تدفع 4 مليار لتنميه الصادرات للمصدرين ل 7 8 انفار. يعني اشمعنى دول ال 80 مليون زعلان بتديهم 13 مليار وما انت زعلان بتدي 7 8 انفار دعم الصادرات 4 مليار؟ شفتوا بقى مين بيدعم مين؟ المواطن هو اللي بيدعمك انت ايها المسؤول، وبيدفع لك اقامتك الفاخره في العالمين انت وغيرك. والمفروض ان كل ده عشان تشتغل وتراعي ربنا في اسعاد المواطن مش اشقائه، والعمل على توفير كل سبل الراحه ليه مش العكس. مش تاخد من فلوس اللي انت مؤتمن عليها وتروح تصرف على مواطنين دول اخرى جايبهم من بره وبتحتفي بيهم وبتراعيهم على حساب المواطن. انا اللي اعرفه اللي عايز يتفشخر من جيبه اهو، مش من جيوبنا اللي ما بقاش فيها جنيه خلاص خلصتوا عليها. وارجع اسالكم يا جماعه تاني، هي خربت خلاص فعلا ولا لسه في امل؟ يا ريت تطمنونا.